ايوب من مدينة فاس، 27 سنه، manager في شركة كتختص في ال e-commerce. فاش بغيت نختار الطوموبيله ديالي الاولى، اختاريت Duster اللي كتجمع ما بين design stylé، la consommation وتكون صحيحه. الطوموبيل اللي يكفي انك دير لها المازوت، دير لها la vidange، ها انت وهي en marche. كنحتاجها يوميا ملي كنكون غادي لخدمتي، ولا ملي كنكون كنخرج انا والعائلة ديالي، ولا ملي كنسافر انا وصحابي. ملي تفكرت هاد القضية ديال السفر، تفكرت اخر سفر درتها مع صحابي لواحد البلاصة اللي قليل يعرفها في النواحي ديال وزان، في واحد الجبل اللي عالي. حنا طالعين ليه وكنشوفوا ناس اللي كيضربوا ال demi-tour وما قدروش يوصلوا، واخا عندهم طوموبيلات اللي كبارين و quatre-quatre. قلت محال واش نوصلوا، ولكن زعمت، واخا صحابي ما كانوش متفقين معايا، حيت طوموبيلتي وانا عارف علاش قاده. وبالفعل وصلتنا notre destination، واخا la piste والحجر والطريق مضيقه اللي وصلت ضربت احسن تصاور انا وطوموبيلتي. زعما ملي كتشوف الطوموبيل شنو دوزات معاك، les aventures اللي خلاتك تعيش، كتقول ما عمرني نبدلها الا ب Duster جديدة ملي تخرج. وهذا الشيء علاش داسيا.